لو اول مره بتعملي تورت يبقى مفيش اسهل من تورته البلاك فورست، وهتعمليها بكل ثقه وهتطلعي بنتيجه ممتازه. نسمي الله ونصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام، ونبدا بالطريقه. عندي نص كيلو دقيق تورت من عند خامات الحلويات. 6 بيضات بدرجة حرارة الغرفة هنزل بيهم على الدقيق بتاعي، اهم حاجة يكونوا بدرجة حرارة الغرفة. بعد كده هنزل كمان عندي ربع كوباية او 3 معالق كاكاو خام اسباني، بنخلهم، ولازم انخل الكاكاو طالما هضيفه على الدقيق عشان التكتلات بتاعته ما يعملش تخرزات في بعد الضرب في الخليط بتاعي. هفضل اخفق فيهم لحد ما الخليط بتاعه كله يتجانس مع بعض. في البداية طبعا بيكون الخليط بتاعي سايل، بس بعد كده مع استمرار الضرب بيبدأ يفتح الخليط معايا. وهنشوف دلوقتي الدرجة المطلوبة للضرب بتاعتي للخليط بتاعي. هشتغل فيهم هياخدوا معايا حوالي 10 دقايق بالمضرب، ممكن 10 دقايق بالكتير، او اكتر شوية على حسب قوة المضرب بتاعي. المضرب اليدوي مش هينفع هنا، لازم مضرب كهرباء تشتغلي بيه. الخليط بتاعي بقي فاتح، لونه فاتح، والقوام بتاعه بقي تقيل وتضاعف معايا وبقي بالشكل اللي انتوا شايفينه. خلاص كده انا خلصت ضرب الخليط بتاعي، وصلت للقوام المطلوب. هجيب عندي صينية مقاس 26 او 24، كل ما انت عايزاها عالية هتقللي في مقاس الصينية. دهنت كده دهنة بسيطة للصينية بزيت عندك او سمنة، وبعد كده حطيت كمان ورقة زبدة، وورقة الزبدة عندك بتسهل معايا ان احنا نخرج الكيكة بتاعتي من الصينية. لو انتي مستخدمه صينيه من غير كليبس فهتبقى سهله جدا، كمان عشان ما تلزقش مني لازم احط ورقه زبده في القاع بتاع الصينيه. هنزل بالخليط بتاعي كله، وبعد كده هاخد الصينيه بتاعتي هدبها كده دبتين بساط بس عشان اخرج الهواء اللي موجود جوه الكيكه بتاعتي. وبعصايه الشيش طاووق ببدا ان انا افرد الوش بتاعي. هدخلها الفرن على درجه حراره 180، هتاخد حوالي 35-40 دقيقه عندي. بتكون على 180، بتاخد 10 دقايق او ربع ساعة، وببدأ ان انا اهدي عليها الفرن عشان قلب الكيكة تستوي معايا كويس جدا، ما تطلعش معجن من جوه. هبدا ان انا طبعا انا هنا اشتغلت في الكيكه، ما اشتغلتش اول يوم، انا بسيبها لتاني يوم بتكون بردت خالص، بخرجها من الفرن وبغطيها كويس بفوطه كويسه، وبسيبها عندي لحد تاني يوم ما جاهزه. في الفتره دي لو انت عايزه الكيكه تحتفظي بيها خلاص بتغلفيها بسترتش وبتدخليها في الفريزر، وممكن تحتفظي بيها لحد شهر كمان، وتخرجيها في اي وقت وتزينيها. فالافضل ان احنا لو اشتغلنا فيها نشتغل فيها تاني يوم. عندي كوبايتين كريم شانتيه خام بدون سكر، وطبعا هو الافضل الخام اللي بدون سكر، بيديكي كميه اكتر وبيديكي قوام احسن. حطيت عليهم نص كوبايه سكر بودر مطحون، وحطيت عليهم الكوبايتين كريم شانتيه، بياخدوا حوالي كوبايه ونص، كوبايتين ونص ميه بتكون ساقعه متجمده. انا قعدت اخفق فيه لحد ما شفت القوام كده، لو انا قلبته مش بينزل مني. كنت محضره معايا كوبايه ميه وكوبايه سكر، وحطيتهم على النار يغلوا، وسبتهم يبردوا تماما، وبعدين سقيت بيهم الكيكه بتاعتي. هبدا ان انا اخد كل جزء من الكيكه، كل شريحه هاخدها، وهبدا ان انا اسقيها بالشربات بتاعي، لان انا عملته شربات خفيف جدا يا دوب غلوتين بس على النار، وبطفي عليه وبسيبه يبرد تماما قبل الاستخدام. جبت معايا الكريمه بتاعتي، وهبدا افرد طبقه كويسه زي ما انت عايزه كده، تكتري تقللي. يعتبر هي ما اخدتش التورتيه دي غير كوبايتين كريم شانتيه فقط لا غير بس. وبعد كده هبدا بالطبقه التانية وهسقيها بنفس الطريقه، وبعد كده هاخد كميه كريم شانتيه مناسبه وهفردها كويس بالسباتولا عندي. هشتغل افرد فيها وهكذا لحد ما اخلص كل الطبقات بتاعتي. واخدت هي طلعت معايا 4 طبقات حلوين وارتفاعها حلو جدا. هسقي الطبقة الثالثة، وبعد كده هحط الكريمة بتاعتي خلاص لحد ما هخلص اخر طبقة. عادي لو اتقسمت منك يعني مفيش مشكلة خالص، لو اتقطعت كمان اكتر من قطعة بكل سهولة هتقدري ترصيها تاني، وهتبقى ماسكة في بعض ومش هتبان اصلا معاكي. هبدأ ان انا افرد طبقة خفيفة من الكريمة على الكيكة بتاعتي، يا دوب بس همسك بيها الفرافيت اللي هي بتطلع من الكيكة. الطبقة دي خفيفة بس بمشي عليها عشان ما تمسكش معايا في الكريمة بعد ما بفردها.
بعد ما اديتها الطبقه الخفيفه دي اللي لميت بيها الكيكه كده، هاخدها ادخلها عندي في الفريزر لمده نص ساعه. في الوقت ده انا جبت عندي بلوك شوكولاته، دي شوكولاته بالحليب، هشتغل عليها وهدخلها عندي الفريزر تجمد معايا. انا خرجت عندي الكيكه التورته بتاعتي من الفريزر، وهبدا ان انا اديها الطبقه التانية اللي انا هجلس بيها الوش الاخير للكريم بالكريمه. هجيب الاسباتيلا وهبدا اخد شويه شويه وهشتغل بيها زي ما انتم شايفين كده معايا لحد ما الم الكيكه خالص، وهقفلها. وما شايفين اول طبقه لما احنا اديناها للتورتايه ما فيش اي فرافيت كيكه ظهرت معايا خالص. هجلسها بالطريقه دي وهبدا المها كده، وهاخد الاحرف بتاعتها من بره لجوه لحد ما اظبطها تماما ويكون سطحها مستوي وناعم، والكريمه هنا ناعمه جدا. هجيب عندي قمع، انا جبت قمع ورده مقاس اللي هو 365 وحطيته في كيس حلواني اللي هو الاستعمال الواحد او اي نوع. وبعد كده هحط فيه كمية كريمة مناسبة، يعني حوالي معلقتين 3 كده. هاخد بيها كمية هعمل بيها روزيتات وردة على التورتة بتاعتي. الروزيتات دي هشكلها، ممكن تختاروا اي شكل قمع تاني، يعني انا هو مش فرض القمع ده، ممكن تختاروا اي شكل قمع تاني وتشتغلوا بيه. كده عملت الروزيتات بتاعتي، وهخرج عندي الشوكولاته اللي انا بشرتها من الفريزر، وهبدا ان انا هديها للتورته بتاعتي من الجوانب. لما بيكون جامده التورته طالعه ساقعه فبتمسك فيها الشوكولاته على طول. خلصت الجوانب بتاعه التورته، وباقي الكميه هحطها عندي في وش التورته. نزلتها كلها كده، عندي مفيش اسهل من كده. عندي كام حبة كريز، انا اخدت الكريزية قسمتها على نصين. هحط على كل روزيتا نص كريزية لحد ما اخلص كل الروزيتات. بعد كده هحطها عندي في الفريزر تجمد لمدة ساعة او ساعتين، وبالهنا والشفا عليكم. شايفين جمالها سهلة جدا، هتقدروا تعمليها بكل سهولة وهتطلع بنتيجة حلوة قوي. هبدأ اقطع كده وهوريكم الطبقات شكلها ايه من جوه. شايفين يعني هي بصراحة يعني تحفة، طرية جدا وخفيفة قوي، وخفيفة جدا. يلا، لو وصلت معايا لحد هنا كومنت حلو وحطي لايك.